جنة الأعشاب لخبير الأعشاب حسن خليفة. جنة الأعشاب لخبير الأعشاب حسن خليفة. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا جنة الأعشاب برنامجكم. جنة الأعشاب لخبير الأعشاب حسن خليفة. دائما بتفقدكم بوصفاتي. كثير من الوصفات اللي أنا بعطيها الناس تستفيد عليها بعون الله سبحانه وتعالى إذا الله راد، وإذا التزمنا بالجرعات. كل شيء بيزيد عن حده والله بينقلب. صيف، خريف، شتاء، ربيع، مش قادر اتنفس، ما عم باخذ نفس، صوت صدري طالع، خرخشة بصدري، بلغم، سيلان بالأنف، عيوني حمر، متحسس، مش قادر أشم عطر، بصير أسعل، صدري بذيق، والله بالليل بلكتم صدري كتمة، مش قادر أخذ نفس. على مدار 20 سنة بنسأل نفس الأسئلة في الحلقات اللي أنا بقدمها من خلال الشاشات العربية، وكتبت عنها في كتبي، في مؤلفاتي، يعني جنة الأعشاب، وعلاج العليل بالطب البديل، وأنت والأعشاب، من خلاصة تذكرة داوود، وكتاب الحواج. حساسية الصدر، مشاكل بتقرب كبارنا وصغارنا، وناس بتتحسس من الأغذية، من البيض، من الفول السوداني، السمك. ناس تتحسس من مواد ومستحضرات الغسيل، المواد الكيماوية. ناس تتحسس من الغبرة، ناس تتحسس في فصل الربيع، ناس في الخريف حساسية، تتسكر القصبات الهوائية، واحتقان بالرئة، وصعوبة بالتنفس خاصة أثناء الزفير، والبعض بيحكي لك هذا ربو. وبتصيب الناس بكافة الأعمار. والله الأسئلة كثير بتجيني، 10 سنوات و8 سنوات، تغيير الجو من حامي لبارد، بيطلعوا في فصل الشتاء من عند الدفاية أو المكيف، والعكس صحيح. بالصيف بكون عرقان، ما بصدقه هو يجي تحت المكيف، وبطلع بياخد دش، بقول لك هو بالشاور بالحمام بتحمم، وجوا بفور الحمام نار، وبرا بيطلع الشبابيك مفتحة، وخذ ضيقة بالنفس، وسعال، وجفاف بالحلق، وسيلان بالأنف، وصعوبة بالتنفس، وبيرتبي بالفراش أسبوع، أسبوعين، و3، وما بيخلي. حساسية الصدر، إذا انصبنا بالزكام، بتعرفوا نفسنا كيف بصير، وبصير عندنا السعال. إذا دخنا كثير، مشكلة للرئتين، وهاتوا يا أمراض، صحيح. والمش مدخن، إن كان جلس عند مدخن، مصيبة، وهذه أم المصايب. أنا اللي دائما بحكي فيها، بدخن هو مرته وعندهم بيبي نايم جنبهم، هم بدخنوا والولد صار يدخن أكثر منهم، ولما يسعل رايح راجع على الدكتور، شراب، وبنيمهاش الليل، ومش عارفة إنه هي بتدمر في ابنها، وصار عنده تحسس. هذا بده هوا نظيف، بدوس سجاير، وبتحط لها العطر، وبتتلبس لي وابنها نايم بالفراش، وخذ شم ريحة عطر، وهذا بده هوا ما شاء الله عليه. بعد 2 3 وعلى التكرار خذوا مرض، وما بتعرف شو السبب. والله
بتقول لك هي الارض وسخه، ارض وسخه، السجاد وسخ، هي علي ما نظفتوش. بتيجي بتمسك يا اخوان مواد التنظيف اللي بعيد عنكم، بدها تخلص من الاوساخ اللي بديروها بالحمامات وبتنظف فيها البلاط، ومسكره هالشبابيك وعندها هالبيبي، وخذ يا مرض بعدين، وبتقول لك من ايش ابني مرض؟ ليكون وراثه. شو يا اختي وراثه؟ وراثه. مطهرات الجو بتدخن، بتقول لك الولد نايم ريحه الدخان، بتبلش في البرادي وبتبلش تبخ فوق وتحت والولد يتنفس، وبتقول لك الولد مال صدره، صوت صدره طالع، سعال، الولد مش راضي يهدى، الولد عنده احمرار بعيونه، الولد وجهه بصير احمر. شو يا اختي؟ قاعده انت بتعطيه هوا كثير حلو، ظلمتي ابنك. تنفس الاتربه وعوادم السيارات بسبب لنا هذه المشاكل اللي التحسس. تلوث البيئة، الإفراط في المشي بسبب لنا صعوبة بالنفس وما بنرهق الجهاز لكن كل شيء بالعقل بناخذ. لكن الأعراض عدم القدرة على التنفس، أخذ الهواء النظيف، وبصير في صفير بالتنفس وسعال شديد وكحة، وجود ثقل ضغط على الصدر. لكن هذه كلها لها حلول إذن الله سبحانه وتعالى، إذا تواقينا هذه الأمور، إذا تواقينا هذه الأمور. النظافة اللي بتتسرسب بالنظافة كل يوم ديتول وكل يوم، ليش نساء كل شوية على الحمام تشطيف، الله وكيلكم بتبطل تقاوم، كل يوم بصير ما عندها التهاب وزيلان، كثرة الوسوسة بالنظافة. نظافة كلياتنا نظاف، مش كل يوم الحمام. شو كاينة ميكانيكي انت ماسك السيارة وبتصلحي لي فيها كل يوم بدك حمام ولا انت؟ ابدا، مش كل يوم الحمام. ليش هالمصاريف المي الزايدة والشامبوهات غير الناس اللي بتتحسس من الشامبوهات وهي معهاش خبر، ولا الصوابين ولا المواد الكيماوية ولا العطر، حتى مزيلات العرق حتى ما بتحملوها اللي عندهم تحسس وضيقة بالنفس. انت بتقدري تحكي ابنك هذا اللي عمره 3 سنوات وسنتين ما بقدر يحكي لك يما انت رشيتي معطر، يما ريحة عطرك بتجنن بتهبل راح تهبل ابوي، وهو قاعد بتضرر. صحيح؟ لكن كبار السن اللي عندهم تحسس، انا حكيت لكم ضرروا على الاطفال في البداية، ناهيكم عن الاشجار والطلح، تحسس الربيع، تلوث الجو. لكن يا اخواني اللي بيفيدنا حتى للشباب وحتى لكبار السن فنجان من القهوة، فنجان من القهوة. القهوة هذه البذرة اللي انتم تشربوها وتنبسطوا وتدخنوا لي سيجارة وراها، جدا رائعة للي عندهم مشاكل الربو وحتى التحسس وحتى السعال وضيق النفس. تعمل على ايقاف التقلصات اللي بتحدث بسبب الربو، بتفتح الممرات للرئة. بنصح فيها للي بيكون عندهم تحسس انه يشربوا لهم فنجان مش كوب، لو فنجانين باليوم، فبالتالي بتريحهم باذن الله سبحانه وتعالى. عشبة القريص او القراص او من اسمائها الحريق لمشاكل التحسس، تحسس القصبات، وهذه عشبة مضاد حيوي طبيعي ومقوية للدم ومفيدة لصفائح الدم أيضا، وبتخرج السموم من البدن. نشربها مثل الشاي لحساسية الصدر، رائعة نلتزم فيها. والله أنا بعطيها للناس، والله كثيرين بشكروا أبدا، ورخيصة الثمن. اسمها الحريق أو أوراق القريص أو القراص، جدا رائعة بإذن الله سبحانه وتعالى. الأطفال 4-5 سنوات أنا بفضل إنه نعمل اليانسون اللي هو حبة حلوة في بعض الدول من أسمائه، جدا بيهدي نفسهم وبيساعدهم على الارتخاء ومفيد جدا للقصبات الهوائية. دائما لما نسعى الأمنا بتحكي لنا روح اشرب لك كاسة يانسون،
كوب من اليانسون اللي هي حبة حلوة فوائدها جدا عظيمة، يحتوي على مواد كيميائية بتعالج حتى مشاكل الربو، نوصفها دائما. ملعقة من اليانسون فيها الغلاية اللي نغلي فيها القهوة، إما تنقيع أو غلوة واحدة، ونتركها تهدى لما تصير فاترة، نصبها بهالكوب ونحليها بملعقة من العسل. والله بتريح الجهاز التنفسي، وحتى مفيدة للحلق، وحتى اللي بيكون عندهم هاي المشاكل صوتهم بيكون متغير، بتحسنه بإذن الله سبحانه وتعالى. اليانسون فوائده جدا عظيمة. لا تستهينوا باليانسون للي فلوز، لا تستهينوا في تغيير الجو. اليانسون لا تستهينوا فيه للي عندهم السعال، اليوم دخلوه في صناعة الأدوية، الشراب بالصيدلية من اليانسون وأوراق النعناع وورق الجوافة. البصل جدا رائع يا اخوان، مضاد حيوي ومطهر ومفيد جدا للقصبات، وبخرج البلغم، وبرفع مناعة أبداننا، وبيعالج الربو. بصل، هذه الكرة الذهبية، هذه دواء أجدادكم زمان يلي عندكم هذه المشاكل. ناخذ البصل نقطعه دوائر، دائرة دائرة أبدا، ونحط عليه ملعقة من العسل نتركه وناكله. وناس كثيرين بيقاوموا الأوبئة والأمراض السارية والموجودة باليوم، كيف؟ بياخذوا عصير راسين من البصل بيخلطوها بكيلو من العسل، وبقول لك روح أنا مش شايف لا فلوزة ولا شيء. عسل فيه شفاء للناس، وبصل بيقاوم الأمراض والبكتيريا والفطريات، ومطهر. عسل وبصل، شو رايكم نعمله بكبسول ونبيعه أدوية؟ لا، هو دواء رباني. العسل فيه شفاء للناس، والبصل كلكم بتعرفوا، كلكم جواتكم بتعرفوا شو فوائد البصل، لكن ما اعرفش ليش بتخجلوا انكم ما تاكلوه. مطهر، مفيد للالتهابات، حتى للعظام، حتى في فيتامين سي البصل، مش بالليمون لحاله. عندك تحسس، عندك ربو، عندك مشكلة بالقصبات، مش قادر تاخذ نفسك، زفير، أتربة، غبار، بصل. بصل. العرق سوس مع العسل فوائده جدا عظيمة. بنعرف العرق سوس فقط في شهر رمضان من المشروبات الرمضانية، لكن له فوائد لا تعد ولا تحصى. لكن أنا ما بعطيه للي عندهم ضغطهم عالي، بيرفع ضغطهم. ما بعطيه للي عندهم مشاكل بالقلب، لأنه بيساعد على تجميع السوائل بالجسم. لكن فوائده لقرحة المعدة، أيضا للربو، أيضا للتحسس. حليه بالعسل 3 مرات، 3 فناجين باليوم. يا سلام يا سلام، إيش أجدادنا كانوا يعالجوا الالتهابات، والتهابات القصبات الهوائية، والتهابات اللوزتين، الجهاز التنفسي السفلي والعلوي. في إيش فكركم؟ ما كان لا مستشفى، ولا كان لحقوه على الإنعاش، ولا مش قادر ياخذ نفسه خلاص. كانت الناس عايشة في شو؟ كانت الناس تتعالج من الالتهابات والله بالثوم. الثوم هذا الترياق، هذا المضاد الحيوي الطبيعي، مفيد جدا لحساسية الصدر. وأنا دائما في برامجي وياما، والله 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 بدون ما أحلف، لكن أنا حلفت، ياما هذا درس الثوم مع الحليب غلوة ينغلي معاه ساعد ناس كثيرين من اللي يجوني ويستشيروني واستفادوا. هالغلاية اللي بنعمل فيها القهوة، الحليب يغلي، بنكون مقطعين درسين من الثوم بنغطسهم، خليها تغلي عليهم غلوة، اطفوا الغاز، اتركوها تتنقع. لما تفتح صفوها واشربوا الحليب. شو بدكم أكثر من هيك؟ ما بدي أحكي لكم حطوا عليها ملعقة من العسل، ولا كبش القرنفل حبتين. ولا أحكي لكم امضغوا الهيل وتغرغروا فيه، واشربوا القليل من حبان الهيل لمشاكل التنفس والصدر والمناعة بقوم الأمراض. ولا امضغ كبش القرنفل، أبصق طهر الفم. الآن بدوروا على القرنفل،
كبش القرنفل أو من أسماء المسمار. أيضا الثوم فوائده جدا عظيمة لتطهير أبداننا ودفع البلاء، وأيضا للبكتيريا وأيضا للفطريات، وأيضا معقم وأيضا مطهر يا جماعة، مطهر. بيحتوي على مضادات حيوية بتقتل الجراثيم والميكروبات. باليوم مرتين كل الثوم 3 أضراس يوميا، مش على الريق، مع السلطة، مع خبزة هيك، الخبزة حط جواها الثوم، امضغ. شوف، هات قطعة من الثوم وحطها تحت الضرسين وسكر تمك، شو بصير؟ ما بتتحمل، ثواني طهرت كل المشكلة اللي في داخل الفم، لثة بأسنان بلسان بحلق بالجيوب باللوستين، وأنفك بصير يسيل. بسيل ولا ما بسيل؟ بسيل. وعيونك بتدمع مثل كأنك بتقطع البصل اليوم. شو يعمل لنا راس بصل؟ والله سمعت حسن خليفة ولا غيره بيحكي على البصل، أي بدك تشممني وتنزل دموعي وأنفي يصير يسيل. روحي، سمعت انه اللي بحط راس البصل بالثلاجة فوق وبتطلعه بتقطعه كأنها بتقطع تفاحة ما بتشم ريحة. صحيحة، صحيحة. والثوم له طرق ايضا لاستخدامه. ايضا من الاعشاب عشبة الجنكا بيلوبا، فوائدها فوائد جدا عظيمة. انا ذكرت هذه العشبة المعجزة. الجنكا احنا بنستخدمها للحفظ والتركيز والزهايمر، وللعرج المتقطع اللي ما بتوصل الدورة الدموية للأصابع والرجلين والأطراف، وللقلب وللشرايين. جنكا بيلوبا صنعوا منها كبسولات موجودة بالصيدليات، واحنا موجود العشبة مش مصنعين منها اي شيء، هذول الأجانب، واحنا العرب بنتفرج عليها. يا ويلي على الجنكا بيلوبا، شو فوائدها، الفوائد العظيمة. والله أنا كل صيدلية بدخلها موجود الجنكا، مستحضرات الجنكا بيلوبا، للخرف، للذاكرة، بتوصل الدورة الدموية لكل الجسم، للعين اللي عندهم ضعف من جوا بتعالج، بتوصل الدورة الدموية، حتى للشعيرات الدموية المتضررة، حتى للنساء اللي عندها الدوالي. جنكا بيلوبا. ما بالكم للصدر؟ تحتوي على مركب كيمائي بيساعد على التخلص من حساسية الصدر. مرة يوميا ناخذها، فوائدها جدا عظيمة، ويا ريت مع ملعقة من العسل. لكن نعرف المسبب، مش نرش عطر وعنا تحسس ومش قادرين ناخذ النفس، مش نسكر على حالنا. وهلا يا اخوان راح يجي علينا فصل الشتاء وصبات ودفايات، ونسكر هالابواب والشبابيك وكل شوي تسعل، وابوي قاعد يدخن وامي من هناك بتدخن، واثنين بتغازلوا مع بعض من بعيد وانا اكل هواء. ما بصير، بدنا تهوية حتى بالشتاء، تغيير الهواء داخل البيوت، هذول بدهم هواء. فبالتالي اسال الله سبحانه وتعالى اني اعطيت وصفات البابونج، اليانسون، الجنكا بيلوبا، العسل، نبتعد عن المسببات. فاسال الله سبحانه وتعالى اني اليوم اعطيت معلومه اللي يستفيدوا منها اهالينا ويستفيدوا منها الناس، اللي تخفف عليهم. وروحوا يلي عندكم السعال، يلي عندكم مشاكل وبلغم، روحوا جربوا. انا ما بدي اعطيكم الزنجبيل، روحوا اغلوا كوب من الحليب، حطوا عليه ضرسين من الثوم، واسالكم بالله تشربوه وتشوف انه انت بعد 10 15 يوم شو صار فيك. وتعال ادعي لي. وهيني انا دائما معاكم على الهواء، حتى من خلال قناتي على اليوتيوب، قناه جنة الاعشاب. سلام الله عليكم وروحه ورحمته وبركاته. جنة الأعشاب لخبير الأعشاب حسن خليفة. جنة الأعشاب لخبير الأعشاب حسن خليفة.